عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد أمين من قناة تريننج دوجز. وأول تدريب بنبتدي مع الجارو بيه إن إحنا نعرف الجارو اسمه. فأول تدريب هنشتغل عليه النهاردة هو التدريب اسمه The Name of the Dogs، يعني اسم الكلب. يلا بينا نروح نشوف الكلب بندق هيعرف اسمه ولا لأ. بوي بس روح هناك. أنا بندق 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 بندق. Good boy, good boy, good boy, good boy. بندق بندق. Good boy, good boy, good boy. بندق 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 بندق. Good boy, good boy. بندق بندق. Good boy. بس. حضراتكم شفتوا في الفيديو انا كنت بندع على الكلب، فالكلب كان بيجي لي فكنت بكافئه. طبعا لازم عشان خاطر تدرب الكلب سواء جاره سواء كلب كبير لازم يكون معاك المكافأة بتاعته. كنت انا بندع على الكلب في الفيديو زي ما حضراتكم شفتوني، اقول له تعالى يا بندق فيجي لي فكافئه. طبعا انت لو قلت له تعالى هيجي لك، لو قلت له خد هيجي لك، لو قلت له بندق هيجي لك. هو ساعة ما بيسمع اي صوت منك والكلب بعيد عنك بيجي لك، لان هو كده كده عارف ان انت صاحبه وان انت اللي بتاكله، فلازم يجي لك. فانت بتستغل الفرصه في ان والكلب جاي لك بتنده له باسمه فبيجي، فبتقوم انت مكافئه. ساعة ما بتكافئ الكلب بيعرف انك لما بتنده عليه بيجي لك، فبتنده باسمه، فهو بيثبت في دماغه ان الكلب كده اسمه كذا. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو ويكون الفيديو عجبكم، واستنونا في حلقات تانية كتير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.